الحمد لله، tant mieux، عملنا performance باهيه. كنا نجموا نكونوا احسن في بعض الاحيان، كنا باهين في بعض الاحيان، و grosso modo معناتها كانت مشاركة فيها برشا ايجابيات. وقفنا على بعض السلبيات، على بعض الاشياء اللي تنجم تعاوننا في المستقبل، لكن معناتها في الاجمال اجماليا يعني كانت مشاركة باهيه وخرجنا بها بعديد من النقاط الايجابية. شنو كنت تستنى اكثر من l'équipe هذايا، خاصة في طرح تشيلسي في وسط ال mi-temps اللي الحقيقة mi-temps référence لل Espérance التونسية كلها؟ هنا الحقيقة راح نجم نقول لك، نؤكد لك انه الناس كل قاعدة شيخه بك ال mi-temps ضد تشيلسي. Bon، tellement c'était معناتها فيسع فيسع كلينا زوز بونتو، يعني اللي ولات ظهرت لنا كانها هي petite déception يعني، فهمت؟ mais c'était معناتها الاولاد لعبوا، عملوا ماتش باهي، عملوا mi-temps surtout الاولاني باهي، حتى في ال deuxième mi-temps était bien. Une petite déconcentration فسدت لنا الحكاية الكل، لكن كما قلت لك قبيلة، grosso modo ثم برشا ايجابيات نحاولوا نخدموا عليهم ونحاولوا نشوفوا السلبيات اللي جاوا ونحاولوا نلقاو الحلول باذن الله. صحيح، المرة الاخرى نتاعك في امريكا قلت الامريكان ولاو يغنيوا بالتونسي. مرحبا بهم، مرحبا بهم، مرحبا بهم. تقييمك لمشاركة الترجي ساعة، الناس كلها هنا فرحانين بأداء الترجي الرياضي التونسي، تقييمك أنت شخصي لمشاركة الترجي في كأس العالم؟ كما كل مشاركة ولا كما كل مباراة، ثم حاجات إيجابية وثم حاجات سلبية، لكن peut-être مش نقول لك معناتها طمعنا شوية نحن الحقيقة بعد deuxième match. تحب ولا تكره، الإنسان ديما عنده l'esprit انه يحب يربح ويحب يتعدى l'une étape من بعد، même si معناتها parfois ça s'annonce difficile، لكن il faut essayer. نحن on a essayé، ما وفقناش ربي. On avait besoin de beaucoup de chance و باش نربحوا الماتش الاخراني، لكن ça n'a pas été le cas. لعبنا contre calibre كبير، تعلمنا منهم برشا حاجات، c'est sûr. ثم ايجابيات برشا في ال tournoi، ثم سلبيات اكيد. ان شاء الله نحسنوا روحنا وهذاك le plus important. اذا فما حاجة خليتها في امريكا غادي تتذكرها اكثر حاجة في ال tournoi هذا، شنو؟ والله ثم برشا ايجابيات، معناتها على المستوى الفني ثم حاجات باهيه، لكن le plus important يظهر لي على مستوى au niveau de la présence نتاع les supporters تاع l'Espérance. يعني كانت معناتها الحقيقة نتاع ربي ils ont fait معناتها ils étaient هما عملوا le show، هما كانوا stars نتاع ال tournoi هذا.